Bonjour les EB8, on va continuer aujourd'hui chapitre 1, la réponse immunitaire, activité 5, les caractéristiques de la réponse immunitaire dans votre livre page 22-23. Donc hier, on a parlé de la spécificité immunologique, le système immunitaire est spécifique, يعني les lymphocytes B et les lymphocytes T reconnaissent des antigènes spécifiques. بيتعرفوا على انتيجين بده يكون شكلهم متطابق معهم لحتى يقدروا يلزقوا فيه ويدمروه. Chaque anticorps se lie à un antigène spécifique. كل anticorps اللي هن produits par les lymphocytes B بده يكون spécifique على الانتيجين لحتى يقدر يلزق فيه ويدمره. نفس الشيء lymphocytes T عندهم des récepteurs membranaires، عندهم على الممبران récepteurs كمان بيتعرفوا على الانتيجين d'une façon spécifique. Pour cela, chaque anticorps et chaque lymphocyte se lie à un antigène spécifique بده يكونوا بالشكل متطابقين ليقدروا يلزقوا يتعرفوا على هيدا الانتيجين ويدمروا. Après la reconnaissance des antigènes par les lymphocytes B et les lymphocytes T, les lymphocytes T et les lymphocytes B spécifiques à cet antigène vont se multiplier et se différencier. Donc بنحكي هون عن amplification. L'amplification يعني augmentation du nombre، بده يزيد عددهم. Quand un microbe entre dans notre organisme, envahit notre organisme, يفوت على جسمنا، lymphocytes T ou bien les lymphocytes B qui sont spécifiques à cet antigène، بس اللي بيتعرفوا على هيدا الانتيجين السبيسيفيك لهيدا الانتيجين se multiplient، بيعملوا multiplication et se différencient، بيعملوا différenciation، يعني بيغيروا بشكلهم، بيصيروا قادرين يحاربوا، هن رح يتكاثروا ويعملوا amplification. Les lymphocytes B se transforment en plasmocytes بالديفرنسياسيون. ال B بيتحولوا بتغير شكلهم، بيكبروا وبيتحولوا لبلازموسيت qui seront capables de sécréter les anticorps dans le plasma. هلا ال B بس يتحولوا لبلازموسيت، les plasmocytes vont sécréter les anticorps، رح يكبوا المضادات بالبلازما، et ces anticorps vont se fixer aux antigènes et les détruire، رح يقربوا على الانتيجين يلزقوا فيه ويدمروه. Les lymphocytes T deviennent des cellules tueuses. وبالديفرنسياسيون للليمفوسيت T كمان بيغيروا بشكلهم، بيتحولوا لسيلول tueuses، لخلايا قاتلة qui vont se fixer aux antigènes، رح يقربوا دغري بشكل مباشر على الانتيجين يلزقوا فيه ويدمروه par le baiser du mort، عبر بوسة الموت، يعني يلزقوا فيه لحتى يدمروه. دونك هيدا الامبليفيكاسيون اللي مثل ما شفنا بعد التعرف على الانتيجين، بعد ما ال B وال T يتعرفوا على الانتيجين السبيسيفيك، seulement les LB et les LT spécifiques à cet antigène vont se multiplier et se différencier. Observez, documentez dans votre livre page 23 amplification des lymphocytes B. فإذا نطلعوا بهيدا الفيجور بالدوكيومنسي، لاحظوا عندي 3 تيب d'anticorps، 3 أنواع من الانتيكور، وليكوا الانتيجين هو الكارولي لونه أحمر. Seulement lymphocyte spécifique à cet antigène، بس اللي بالنص ال B اللي بالنص اللي قدر يتعرف على هيدا الانتيجين السبيسيفيك اللي شكله كان متطابق معه a multiplié on multiplié. فإذا أول مرحلة كانت سيلكسيون لل B spécifique à cet antigène، يعني ال B اللي ضد هيدا المخصص ضد هيدا الانتيجين هو اللي رح يتكاثر، عمل multiplication تكاثروا، et différenciation ال B تحولوا لسيلول سكريتريس d'anticorps اللي اسمهم بلازموسيت، غيروا شكلهم تحولوا لبلازموسيت qui ont sécrété les anticorps اللي كبوا الانتيكور بالبلازما، وهودي الانتيكور vont aller pour neutraliser les antigènes et les détruire، رح يروحوا يعلقوا بالانتيجين ويدمروهم. Donc les cellules non spécifiques de l'antigène ال B اللي منن مخصصين ضد هيدا الانتيجين اللي شكل الانتيكور مش متطابق مع هيدا الانتيجين ne sont pas stimulés، ما رح ينعمل لهم stimulation et ne se multiplient pas وما رح يتكاثروا، يعني بس السلول السبيسيفيك de l'antigène
sont stimulés et se multiplient. ومنلاحظ كمان انه مش كل الليمفوسيت بي اللي تكاثروا تحولوا لبلازموسيت وراحوا يحاربوا، لا، جزء من هودي السلول sont mises en réserve، حفظناهم بجسمنا en forme de cellules mémoire، خلايا ذاكرة، cellules mémoire qui vont intervenir lors d'une infection ultérieure par le même antigène. هودي السلول ميموار رح يتدخلوا في حال رجع فات نفس الانتيجين مرة تانية، أنا رح كون متعرفة عليه ومجهزة ضده سلول، مجهزة ضده ليمفوسيت بي ومحافظتهم بجسمي سلول ميموار، هن رح يتدخلوا ويحاربوه لهيدا الانتيجين في حال رجع فات مرة تانية أسرع، لأنه نحن أول مرة وقت فات تعرفنا عليه وجهزت ضده خلايا. فإذا les cellules mémoire, des cellules mémoire sont mises en réserve. Ces cellules vont intervenir lors d'une infection ultérieure par le même antigène. رح يتدخلوا هودي السلول ميموار في حال رجع فات هيدا الانتيجين على جسمنا مرة تانية. فإذا بالامبليفيكاسيون، بمرحلة الامبليفيكاسيون بنحكي عن سيلكسيون، يعني بس ال B اللي سبيسيفيك على هيدا الانتيجين هو رح يعمل مولتيبليكاسيون وديفيرنسياسيون، تكاثر وديفيرنسياسيون، يعني يغير بشكله ليصير قادر يحارب. دونك مش بس الليمفوسيت بي مش بس الليمفوسيت بي اللي بيعملوا امبليفيكاسيون، كمان الليمفوسيت تي بيعملوا امبليفيكاسيون. فاذا كمان مثل ما حكينا الليمفوسيت تي السبيسيفيك على الانتيجين هن vont se multiplier، رح يعملوا ملتيبليكاسيون، وجزء منهم رح يعمل ديفيرنسياسيون، يعني يغيروا بشكلهم، يتحولوا ل LT tueur، لسلول تيوز، ويروحوا يحاربوا الانتيجين par le baiser de mort، عبر بوسة الموت يقربوا على الانتيجين ويدمروه بشكل مباشر. جزء من هودي الليمفوسيت sont mises en réserve، رح نحفظهم بجسمنا en forme de cellules de lymphocytes T mémoire. نفس الشيء الليمفوسيت B اللي بيتعرف على الانتيجين السبيسيفيك على الانتيجين بده يعملوا ملتيبليكاسيون، جزء بيعمل ديفيرنسياسيون بيتحولوا لبلازموسيت وبيفرزوا الانتيكور، بيكبوا الانتيكور بالبلازما والانتيكور بيروحوا بيدمروا الانتيجين، وجزء من هودي ال B بنحفظهم بجسمنا sous forme de lymphocyte B mémoire. للتذكير quand les lymphocytes T interviennent بنحكي عن réponse immunitaire spécifique à médiation cellulaire، لما ال LT يتدخلوا، لما ال LB يتدخلوا on parle d'une réponse immunitaire spécifique à médiation humorale.